السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة كراجات تجاريين لتجارة ناجحة 100%. 5 ديال البيبان، كاين 4 ديال البيبان في واحد الواجهة وكاين باب كراج في واجهة، ومقسومين على جوج وعندهم جوج ديال les titres وكيتباعوا جوج في دقة واحدة. يعني ما كاينش اللي يقولنا راه باغي كراج وهذا، لأن كيتباعوا كاملين. فيهم هاد السده هادي، فيهم la cave كبير ها حنا نشوفوه، وفيهم المساحة ديالهم. la cave فيه اكثر من 120 متر، هاد السده فيها اكثر من 25 متر. هاد الكراج هذا، هاد الجهة هادي فيها 39 متر، الجهة الاخرى فيها 27 متر. كلشي titré يعني محفظ titré. اللي بغى مزيد من المعلومات الرقم اللي كتشوفوا حاليا في الشاشة.